هذاك هو الصح، كي تخرج برا وتلاقى ب les supporters، respect صح، respect تاع الصح. والحمد لله، انا l'équipe هذه تاع مولوديا، اقسم بالله العظيم غير شغل كي نتفكر بلي لعبت في مولوديا نحس بواحد العز والافتخار، fierté. كاين الناس تقول لك مهبول، من نحس بافتخار شغل اني انتميت لعبه. كاين الانتماء وكاين، خلينا من الوفاء، mais كاين الانتماء، حاجة تولي تحس روحك تنتمي ليها. اقسم بالله العظيم غير شغل فخر كبير تخرج برا كتلاقى ب les supporters وتحس باللي خليت بلاصتك نقيه، والحمد لله. وخرجت، surtout خرجت راجل وما خدعت ما والو، ما خدعت حتى واحد، ni صحابك ni les supporters ni حتى واحد، وخرجت شغل هكا بلاصتك نقيه. ومازالك لدوكا تلاقى ب les supporters تاع مولودية تحسهم فرحانين بيك، تحسهم الحمد لله. respect هذا خويا يسوى الدنيا وما فيها. الحمد لله يا ربي، راسي مرفوع برا الحمد لله. surtout bon نهضر beaucoup plus على les supporters تاع مولودية. ايه الحمد لله، الواحد خرج راجل، ومن بعد كل حاجة في وقتها مليحة. حنا كنا نديرو les mains les pieds باش المولودية تدي championnat ومولودية تكون bien. الحمد لله ربي ما خيبناش، دينا titre خويا من la grande porte. اول خطرة في حياتي في carrière تاعي نحس روحي خرجت من بلاصة وراسي مرفوع ومرتاح. c'est bien هادي تاع مولودي. وإلا راني contre، اذا كاين des supporters هنا تاع مولودية الجزائر يقول لي لا لا انت غلطت في هادي ولا انت درت هادي. الحمد لله يا رب، الحمد لله، والله الحمد لله، اقسم بالله الحمد لله. كي ندخل هكا للدار ونشوف هكذا بلاصتي، dressing تاعي، نتفكر باللي ديت titre مع مولودية ونشوف، والله غير نفرح يا ونحس كيما قلت لك بالعز والانتماء، نحس بالانتماء، نحس بلي حاجة شغل شفت كي دير حاجة من قلبك، الحمد لله راضي، voilà الله يرضى عليك، تحس بالرضا باللي شرفت عقدك وما خدعت ما تحايلت. تامني والله العلي العظيم غير في حياتي ما كنت sérieux في ال carrière تاعي كيما العام اللي فات، jamais في حياتي. وهامليك في الحياة وسقسوها، اقسم بالله غير jamais في حياتي راطيت entraînement، والله غير jamais. خطره demandit la permission من بومال من قبل، بابا كان عيان شويه، ومن بعد رحت شفتو vite fait، شفت بلي الوقت يكفيني، والله ما رطيتها، جيت ومبليسي نروح وكلش الحمد لله.